عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير راها 8:30. اليوم ما نضناش بكري، درنا la grasse matinée. اليوم الحد 9 جوان، الطقس راه شباب، راه 16 degrés، ما برد ما حمان. هاد البارح واليوم ما شاء الله الطقس vraiment شباب، برد الحال البارح وهذا البرود ما شاء الله. في الليل تبردنا، تغطينا البارح كما قالوا. اليوم ما كاينش الانترنت. هاد la vidéo لحقتكم tout à l'heure 12 ولا، donc لا غالب ما كاينش الانترنت. واحد التعليقات جاوني في la page تاع فيسبوك، درت واحد ال publication قال لك لا سيدي، قال لك ما غاديش يقطعوا هذا العام ومنا، وقالوا ما غاديش يقطعوا الانترنت وكلش. وانا كي نوض الصباح سيت ما كاينش الانترنت، فهمت؟ هذه ما تمشاش الانترنت. Donc السيمانة هذه on va vraiment galérer، وان شاء الله نتمنوا لوليداتنا وبنياتنا ان شاء الله ربي يوفقهم، راهم يفوتوا الباك ان شاء الله ينجحهم ويفرحهم ان شاء الله، ربي يوفقهم. معليش نصبروا une semaine لا الانترنت، c'est pas grave، ما غاديش نموتوا. باش قال les DZ اي هي دايرة comme ça، راك فاهم. عندي واحد الصالحة نقضيها دروك في البلاد صباحا. هاو شوية حمى اليوم على البارحة، دروك شغل الحفه هذه تاع السمش هذه شوية فطنتني. سمحوا لي les DZ عيطوا لي في الهاتف، كنت نهضر في التليفون. هاو الطقس حامي اليوم ثاني، كان مشى في السميشه vraiment حامي. على بالكم هاد l'école هادي من دوك نقول لكم la date وين تقريت هذاك النهار، 1879 1879. شوف 1879 اخي، l'école la plus ancienne في بلعباس. Parce que بلعباس كما قال لك هادو كاع المباني راك تشوف فيهم هاد الجهة اللي منا كاع قدام، هادو منا قلعت بلعباس. هادو زوج كازيرنات اللي مورانا، هادو اللي هنا en face لينا، كانت la Légion étrangère بكري. الطقس حامي اليوم يا محانك، حما اليوم. غادي نبقاو في بالبيك، الناس كاع طالع في الباك او دراهم شغاشي في ال Société Générale. الميشة ولا هذا راهم يخوفو. انا الباكا تاعي هادي غادي نريح غير في القهوة هادي هنايا، تجي تيكيو ريح في القهوة هنايا، بصح مازال ما حلوش حتى 9 يحلو. ندير فيها قهوة ونقرا ال tour تاعي لا بدر. ولد عمي اليوم حموان، اليوم انا حسيت ما كاينش حموان ولا كاين الغاشي واقفين، خاطر toujours تلقى الغاشي الصباح واقفين يقالعوا، راك فاهم في ال tour تاعهم. والله على الغاشي هما يقالعوا، نديرو فيها قهوة ونقالعوهم يحلوا. القهوة تاعنا حضرت. الحاجة اللي تعجبني في هذا القهوة تحس روحك راك في les années 60 70 في السبعينات. لا تحسب راك في السبعينات. خاص غير السكر قريب. بسم الله. اوه خاطر ولدي، ها قاطعه هادي دخلها السكر هادي. انا ما عندهمش la كابسه. الحاجة اللي مليحة في القهوة هادي يمدوا لك toujours في الكاس كيما ما كاينش jetable. صافي بارداك. فكرت امين خونا تاع لندن، سلموا على امين تاع لندن. Vraiment قاطعه هذه دير لها كاع 10 كيلو تاع سكر ما توليش حلوة. علاش؟ باش نقارعوا ال tour تاعنا. مازال ما حلتش الباركه بحال تاع 9. دي تيكي نقارع، اما 5 ولا 6 راهم يقارعوا. نسلكو صوالحنا. قاطعه صاحبي تودرت لي، وكي درت باش نعاودها وكلش قال لك تطول ومنا وقاعد يديروا لي في قوالب. راني صابر راك فاهم. انا ابراهيم عندي زهر في les cartes، والله ما عندي زهر. صبروا كلشي، ان الله مع الصابرين. قارعوهم يحلوا نخلصو parce que الناس كاع طالعه. دروك خدنا مشيت la Société Générale تاع شغاشي كولا لاشي راني معايا بوري ديزير باش ما نطولش عليكم. نقول لكم ناس الغربة، نقول لكم bon week-end. Les DZ تاعنا نقول لكم bon courage début de semaine. يوم الاحد في هذا الطقس الحامي، اليوم الطقس vraiment حامي. وقت اخويا الحمان، هذه هي وقت اخويا. انا غادي نقضي صالحه après نسيي نديكم معايا كيما مداري. وهذا vidéo je sais pas si ça marche كي uploader la vidéo، مانيش عارف لا يوتيوب يتمشى لا تمشى. راني بعثت لكم la vidéo، لا ما تمشاش يوتيوب راه بلي حتى العشية تاع l'après-midi. En tout cas تهلاو لي في رواحكم، تحياتي خالصة اليكم، نهاركم مبارك ان شاء الله les DZ. تحياتي، السلام عليكم les DZ، ciao ciao. خليكم على هذا الانغام تاع الكافيتيريا بارداك. على بالي بلي بزاف تاع الناس ça fait longtemps ما دخلوش القهوة هذه، ça va vous faire plaisir surtout المتغربين اللي عندهم 20 ولا ما جاوش البلاد. OK هاد القهوة هذه تاع les avocats هذه parce que جاية قريب دار الشرح. تسمع موسيقى مع قهوة شابه. هي تحياتي، نهاركم مبارك، السلام عليكم، ciao ciao.